جدا وتفيدكم، يعني تفيد انه تجمع بيها موارد بطريقة سهلة، وانك جيش وهاي والثاني، فانك هذه يعني همتين ما تأخرك يعني تصنع جيش وهاي وتسوي ما اعرف ايش الثاني. لا، انه هاي بس فقط archer وحرامي. كيف انه هذا archer وحرامي؟ مثلا هذا حرامي، archer، archer، حرامي، هذا ودوني تصنع ذبان. مثلا ذبان هسه شقد اني ماخذ؟ اربعة. تصنع بالهذي، عفوا، بالثقنات الظلام تصنع ذبان، مثلا اثنين ذبانات منه واثنين ذبانات، اربع ذبانات او ستة، انت بكيفك، اللي هو كيفك انت تاخذ. بقت يمك راح ثاني ذاك. نقبض، ناخذ بعد هذا، بعد لنا خمسة. شوفوا هسه 121 archer، 67 archer، فأنت تخليها واحدة وتشوف، يعني مثلا يعني ثقنتين archer. هيك أحيانا يفيد. هسه نروح ندور على خصم. طبعا اكو طريقة، لا، فد ملاحظة انه اللي هي لازم انك تخفض الكؤوس مالتك. نسيت اقول لكم الكؤوس مالتك انه لازم تخليها 1200، 1300، هيك شي. مثلا شوف، راح اشوفكم عن طريقة انا شلون مثلا ماخذ بيها موارد. شوف هاي الطريقة، شوفوا قد اني دا اخذ موارد. شوف كل هذه انه بفضل هذه الطريقة. شوف الموارد اللي دا اخذها اني. عادي، ما لا تهمك انه تخسر كؤوس، المهم انك تاخذ موارد. شوف هاي الموارد اللي دا اخذها. هسه راح ادور على خصم، ولازم انه الخصم يكون الموارد بالثقنات. مثل ما تشوفون هذا الموارد، يعني الثقنات مالته ما بيها موارد هواية، فراح اقلب على غيره. وراح تلقي بيها موارد يعني جدا جدا. مثل تشوف هذا ذا خفض كوسك انت، شوف ذول شلون اللي طلعوا لك. هاي طريقة مفيدة جدا. الذبانة اللي هي تستخدمها انه مثلا هذه الصفحة بيها شو اسمه دفاعات عرضية، راح هنا. لان حصلت. وشوف الرسائل اللي اني حصلتها. هذه الطريقة طريقة ناجحة ومضمونة وحبيت.